تشري ولا ما تشريش كيف كيف. راكم تقولوا العيادة غالية ونوكلوا فيها ونروح نوشر نوكلوا فيها وكلوا فيها في الكيو. واحد قالوا راه تاكل من برا، واش تاكل من برا؟ تاكل نفوق من برا، واش تاكل؟ واش تاكل من برا؟ كش ماكله حنا انت تاكل من برا؟ اذا عندكش ماكله حنا انت وسالح بها، انت روح تفضل اصلح بها. شايف انت تاكل من برا، روح وكلها انت من برا. لا تراك شايف انت الماكلة تاع برا، روح وكلها انت من برا. يا رجال راه مسافر عليه، راه تبات في القواطن وتبات محروقة وتظل محروقة، الكمية تحرقت، الكراس تحرقت على جالها، الكراس طابت على جالها والكميه طابت على جالها، تنقل في الماكلة وتنقل في العلاف وتنقل في الماء وتنقل في النتاع، ورجالها محروقة في القواطن. قرعة الغاز تاخذ فيه، لا كان في الصيف راه قرعة الغاز تاخذ فيه، لا كان في الشتاء راه ما ياخذ في القيطون محروق، راه نار ال chanière ياخذ فيه تاع البرد، ولا كان في الصيف راه ال chanière ياخذ فيه تاع السخانه، وانت في البراد، لا كان في الصيف راك في البراد، ولا كان في الشتاء راك داير فرن تاع غاز de fil، ومن العشاء تحكم بلاصتك ترقد، وراك تهدر وتحل فمك وشراك في فمك. كان يعطوك خروف ليلة برك يقولوا لك بيتو معاك ما بيتوش. انا ما نشريش اخويا الليلة الاخرى، ما عنديش وين نديرو الخو، ما عنديش وين نديرو. اه تعرف تهدر؟ اه تا الكرشه ما تغسلهاش، تعطيها لمرتك تقول لك خرج عني الريحة نتاعو ليه. الكرشه نتاعو ما تغسلهاش، ما تقدرش تنظفها، قال نظفتها عند واحد في البيطوار، خاطرش المرأة تقول لك كاينه فيها الريحة، وراك تعرف تهدر وتحل فمك. ها والخروف قالي ب 6 ملايين و700 7 ملايين قالي، يا والله ما تاكلوا تحت 11 مليون 12 مليون، كلوا والله لا كليت.